جال العازقة تدق بزبة بجود المنبجي وتشمل منبج الى بس عرض عرضكم. الخالد وديع المنبج ساعد على المايك، الزعيم بجود المنبج ساعد على البيك، الزلزال المنبج على الهاوس. ولك جروني خوات فاد العسكاوي الزاد بعلاء الحسكاوي اللي عاد عارة على السريع. تعالوا لونيت خواتكم بكيلو خيار، الى نيت خواتكم بعار جمار، الى نيت خواتكم ورا الدار، الى نيت خواتكم يا اخوات القحبه يا ولد الاحمر، الى نيت خواتكم بعير سجين، الى نيت خواتكم وادعس مكساس خواتكم زب السمين، لا نيت خواتكم اليوم الدين. اصعد ولد القحبه لا نيت عرض عرضكم. ابو علاء العسكاوي، ابو علاء العسكاوي، انا زبي ما عندي شغله وعامله غير يطلع يدوس شرفك. والله اللي نيت عرض عرضك يا اخو القحبه، لا عرض الحسكه كلها عيش الخوه. راح انيتش اختك وادعس بكسها الخرطوم، راح انيتش اختك وخليها تصلي وتصوم، راح انيتش اختك وقعد اختك على الممحون، راح انيتش اختك بكيلو ليمون، راح انيتش اختك اللي اسمه فتون، راح انيتش اختك وبس عار هذا يقولوا له المجنون. اخي القحبه صعد لانيتش عرضك، انيتش اختك فاطمه بنت عمراني، لانيتش وطعم الرقفاني، لانيتش اختك واني يسمون الفجعاني، لانيتش اختك واني على كل سمك حميان، الى نيتش اختك واني يقولوا لي الخرفان. اخي القحبه صعد لانيتش عرض عرضك يا اخي الحيوانه، الى نيتش اختك بكل السكاكر، الى نيتش اختك انا شاكر، الى نيتش اختك وخليها تشرب الجقاير، الى نيتش اختك بكل عاير. اخي القحبه صعد الى نيتش اختك بالحاره، الى نيتش وادفع بكسر سيارة، الى نيتش وانطي السكاره، الى نيتش بعير جبارة، الى نيتش وادحس بكسر حتى السحاره. اخي القحبه صعد لنيتش عرض.